ما بعرف. لك اليوم عيد فلتين. عيد فلتان؟ والله باين فلتان البراغي معك على الاخير. لك مو فلتين، فلتين. لك شو قد غشيم، هذا عيد الحب ابو عبدو، حدا في ما حدا ما بيعرفه؟ ايه انا ما بعرفه، انا ايش بسوي فيه؟ كل الخلايق بتحب بعضها اليوم. اليوم بتحب بعضها وباقي سنة شو قتل وضرب؟ لا مو هيك، بس اليوم بحبوا بعضهم زيادة أترى. شلون يعني؟ ما بفهم عليكي. يعني بتهدوا بينات بعضهم هدايا وزهور والكيتو على كسم قلب، كله احمر على احمر، هيك كان يعمل فلتاين الله يسلمه. خيتو مين هاد بلا صغرى؟ ما بعرف، بس بظن لك هذا الزلمة كان زقرتاوي، فارد ايده على الدخلة والطلعه بنقول لحبيبته اشكال الوان، لا بقول لها غالي ولا بقول لها رخيص، لا بقول لها لازم لا بقول لها مو لازم، ولا بفتح لها موشحات كل من اشترت شيء. بقى ساووا له هالعيد مشان العالم مطنشه تساوي مثله. الله هيك زبطت معك الحكاية؟ ايه هيك زبطت معي. بقى زبط لي حالك، قوم قوام قوام زيل جيب لي هديه، وان شاء الله حتى ورده ب 500 ورقة قبلاني. 500 ورقة حق ورده؟ ايه بروح على المشتل بجيب لك 10 شقفة ورد بعبي لك البركون اوله لاخره. لا خيي الشغلة مو بكبرى، الشغلة فعلا فهمها بقى. ام عبدو حلي عني وحاج تفتيق، في 100 شغله لازمتنا اكثر من وردتك الحمراء. خيي طبختنا عنه، خضرتنا عنه، مزوطاتنا عنه، ما ناقصنا شيء الحمد لله. بقى صور الشر وانزل جيب لي ورده حمراء، احسن ما اقوم احرق وقلبها الجلابية بنص حوشنا، واخلي جميع الفضائيات وجميع عزوتي بالفيسبوك يفضحوك بين القلايق. طولي بالك يا مرة، طولي بالك، عم ناخذ بنعطي، لسه ما وصلت موصلنا للب والحرق. لكن تلحلح لا تخليها تفقع معي ها، زيت انفزز عصبي وكامش علي راسي من هالبسطيجه اللي حيططها مع بكره لهلا. خلص خلص هلا انا فهمتك، هلا فهمتك وعرفت ايش بدك. إيه؟ وصلت الرسالة. الف الحمد لله بعد زمان. تفضل ورجيني فهمك. يا ستي قايم ألملم حوايجي وأطبق شنطايتي وأنصرف من خلقتك قبل ما تكبر الشغلة. يولي يولي يا أبو عبدو، إيش بك عم ناخذ نعطي بالحكي؟ اليوم بدك تحرقي الجلابية، بكرة بتنصبي لي خيمة بالجنينة، بعد بكرة بتضامنوا معك نسوان الحارة بتعملوا لي موشح، ما بنمشي أبو عبدو يمشي. لك مو خسة؟ والله غير كلامك ما بمشي. إن شاء الله عمرينا وزمانا الجلابية وب60 جهنم الوردة الضربية وكل شيء إلا زعلك يا زينة رجال الحلبية. لكن قومي عاملين لنا الغدا ورايحيني منك شوية. لك تأمر أمر من عيني، هيا بالهية.